جوزي صار معه نزيم دماغي له عشر سنين هو نايم بالفرش ما بدي يتحرك أنا ساكنة بمنطقة الإقلاعات بالسهل وعندي ثلاث أولاد كان يقدر حدا كان يساعدني إنه أجيب له الدواء بعدين ما عاد في أي حدا عم بيساعد وقفت الدواء كل يوم ما عاد أقدر جبت له دواء حتى إني أنا حاولت إني أروح أشتغل ورحت اشتغلت بمدرسة اشتغلت فيها شهرين وبعدين ما بعد ما قدرت كملت لاني تعبت صار معي انا مضاعفات كبرت المسؤوليه كثير علي كل المسؤوليات علي لحتى اجت منظمه اسمها منظمه البولنديه وقالوا انه بدهم يساعدوا وفاتوا لعندي وشافوا وضع بيتي كيف وحاله جوزي كيف كثير ساعدوني باشياء مثل الحفاضات انا ما كنت قادره اجيب حفاضات لجوزي كنت كانت في سيرفيت مال لجوزي في مواد غذائية أو خضروات واللحوم واكشي كمان كنا كثير مستفيدين منها هذا كان كثير نقص علينا وكثر ألف خير إنه عن جد سجلوا ووفوا